السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم قناة سيلاميد للمعلوميات. ان شاء الله في هذه الحلقة هذه غادي نشوفوا les matrices. المهم انا عبرت عليه بواحد التصويره غادي تفهموها اكثر. كيف ما كتشوفوا معايا les matrices راه هو واحد الطابلو عنده les colonnes وعنده les lignes. خصنا نعمرو les lignes ونعمرو les colonnes، يعني هذا هو ال matrice. يعني ما تسمع ال matrice يعني راه خصك دير واحد الطابلو تعمر فيه les colonnes و les lignes. كيفاش غادي نديرو؟ هذا هو السؤال ديال هذه الحلقة هذه، ان شاء الله غادي نجاوبوا عليه. بسم الله على بركة الله. كيف ما العادة كنديكلاريو int، غادي نحتاجو ال boucle ديال i ونحتاجو ال boucle ديال j وغادي نحتاجو nombre ديال les lignes وغادي نطالبو كذلك nombre ديال ال colonnes وكذلك ال tableau. ال tableau شوفوا معايا هاد المرة هنا كنعطيو la taille ديال les lignes maximale، حنا ما نحتاجوش بزاف، نعطيو سيدي 50 وكنفتحو تاني وكندخلو la taille ال maximale ديال ال colonnes 50. هادشي لحد الساعة اللي غنحتاجو. الا احتاجنا شي حاجة واحدة اخرى غادي نديكلاريو بها. اول حاجة خصنا نطلبو من l'utilisateur شنو خصو يدخلنا les nombres ديال les lignes، نطلبوه منو printf entrez le nombre de lignes. دابا هنا نطلبو les lignes غادي نحتاجو ال. ها حنا احتاجنا لي ديكلارينا ب طلبنا منو يدخل ال nombre ديال les lignes. دابا غادي نطلبو ثاني كذلك يدخلنا les nombres ديال ال colonnes. Slash n entrez le nombre de colonnes. Scan slash d virgule and c. دابا طلبنا منه شنو؟ طلبنا يدخل عدد les nombres وعدد les colonnes، يعني شنو باقي خصنا نعمرو هاد الطابل ديالنا. Print لا for i égale 1. Attention هنا راه égale 1 ماشي 0. I inférieur ou égal L. هنا راه هاد i هادي ما كاينش هنا. I plus plus. I غادا تعمرنا la taille ديال les lignes. دابا غادي ندخلو ال boucle ديال كذلك les colonnes. Égale c j plus plus. دابا هادي غادي نحتاجو i ديال les lignes وهادي غادي نحتاجوها ديال les colonnes. دابا غادي ندخلو les informations ديالنا. Printf slash entrez élément n ديال slash d slash d slash d. نعطيو هنايا i هنا j scanf end هنا m ديال i j. يعني غادي يدخل l'élément، غادي يبدا ب l'élément مثلا هنا غيبدا هنا بواحد، و les colonnes غادي يبدا هنا بواحد، يعني l'élément الاولاني غادي يعطي m ديال i واحد واحد égal l'élément اللي غادي ندخلو. كيف ما كتشوفوا دابا دخلنا les éléments ديال الطابلو ديال ال matrice ديالنا اللي عندنا. يعني شنو بقى؟ غادي نافيشيو printf slash n affichage نختارو هذا غادي نحتاجو نفس ال boucle، boucle هي نيت غادي نحتاجوها. يعني شنو غنبدلو فيها؟ صافي يعني غنبدلو فيها غير هادي، يعني ماشي غندخلو élément، غنخليوها سيدي باش منطولوش عليكم. élément كدا égal 1 1، ولكن هنا شحال نحتاجو؟ يعني اش غنزيدو؟ égal واحد slash d هنا égal m ديال i les colonnes وهنا j. هانتوما دخلنا ال boucle، يعني غيبدا يحسبنا les nombres ديال les lignes و les nombres ديال ال colonnes. après عطينا m ديال d يعني واحد واحد، المرة ما جا يولي يرجع جوج جوج. سمحوا لي، شوف هنا اول l'élément كيبدا به i égal واحد، يعني m ديال m د واحد، وهنا غادي يرجع واحد، ولكن mais غادي يخرج غادي يرجع شنو؟ مع تغيير شي واحد، واللي كيتغير هو j، يعني غتولي m ديال جوج، m واحد m جوج. غادي حتى كيسالي هاد ال boucle ديال اللي j تيساليها مرة وعاد كيخرج ويولي يدخل ياخد i égal جوج، عاد يرجع les lignes الثانية، وغادي هو كيرجع. حذاري من هاد ال boucle هادي، يعني دائما ال boucle الاخرى حتى كنساليو منها عاد كنرجعو وندخلو ال boucle الاولانية وناخذوا l'élément الثاني. هنا كنكونوا سالينا. واخر حاجة كيف ما كنقولوا خصنا نتيستيو ونشوفوا هادشي هذا واش كاين ولا ما كاينش. printf slash n fin et merci merci merci. نتوما كنشكركم على الدعم ديالكم، شكرا. ها نتوما بسم الله على بركة الله. ندخلو لي عدد les nombres، ندخلو العدد ديالنا، نعطيو حنا يا سيدي 3 ديال les lignes. شحال les colonnes؟ غنعطيو سيدي 4. ندخلو، ها هو كيطلب منا l'élément الاول في la case الاولانية سيدي، غندخلو حنا نعطوها 7. ها نتوما ثاني كما كتشوف ما غاديش يرجعنا جوج، كنقول لكم حتى يسالي، يعني هاد ال boucle هادي الثانية يعني رجع ياخذ i عتبقى، يعني شحال رجع جوج، هادي اللي كتغير، هاد j هي اللي كتغير. نعطيو سيدي 9، نعطيو حتى كيسالي ال ligne ديالنا كاملة، فهمتوا؟ يعني colonne ديالنا كذلك بحال مثلا هنا كيف ما كتشوفوا معايا، هذا l'élément الاول الثاني الثالث، يعني تا غادي يسالي، تا غادي نساليهم كاملين، تنساليو هاد السطر هذا، عاد غادي يرجع لنا لهاد السطر الثاني. نكملو ندخلو سيدي كذا. ها نتوما سالينا. باقي les colonnes، حنا قلنا شحال les colonnes عندنا؟ 4، نعطيو سيدي 5، نبدلو 15. ها نتوما كتشوفوا معايا ولا دابا صافي سالينا les colonnes ديالنا. غادي يرجع ثاني ال ligne ديالو، وغادي ثاني يبدا من الاول. نعطيو سيدي 12. 10، 16، 11. هانتوما مازال مشى، ماشي مشكل، نوليو نعاودو، سمحوا لي. يعني نكبر، عطينا 3 وعطينا 4، نكملو اسيدي 11، 15، 16، 10، سيدي 16، 7، 20، 21، 16، 18. هانتوما نكبرو هادشي هذا ونشوفو على خاطرنا. ها هما، ها les éléments اللي دخلنا، ها l'affichage اللي بغينا ندخلو. صافي سالينا ال boucle ديالنا، بغينا نافيشيو M 1، ها نتوما M 1 1 اللي دخلنا 11 11 1 2 15 16. ها نتوما كيف ما كتشوفوا معايا، يعني ماشي شي حاجة غلطناها. ونتمنى انكم تطبقوا هادشي هذا، تخدموه pratique وتيستيوه وتشوفوا واش ال résultat واش vraiment خرجت او لا. ونتمنى انكم تجاوبوني، يعني الا كانت شي حاجة، يعني شي حاجة copier-coller او لا كناخذ ولا كنمونطاجي ولا كنصور شي حاجة، ان هادشي هذا كنخدمو بيديا وتا كنتيستيه ونجربو ونولي نجربو، عاد كنبارطاجيه معكم ونشاركو معكم ونوريكم les codes. نتمنى الفيديو يعجبكم، ما كنطلبوا منكم والو، دعونا بالتيسير، وما تنساوش تشتركوا معنا في القناة اللي كي يصلكم اي جديد، اي حاجة، اي فيديو، اي حاجة كتعلق ب les langages. انا عندي langages بزاف كنخدم فيهم باش يوصلكم اي جديد. ما عليكم الا تشتركوا بالقناة chaîne سيلا ميدرال تحت الفيديو انكم تشتركوا، وما تنساوش تضغطوا على الزر like. دمتم برعاية الله وشكرا، نتلاقاو في فيديو الماجي.